تحية طيبة لكل متتبعي قناة مصدق آرت أكاديمي في درس جديد. رسم المناظر الطبيعية الواقعية خطوة بخطوة. رسم منظر طبيعي للغروب وانعكاس الماء باحتراف. البداية غادي نتوسط اللوحة باللون الأصفر، دمجت فيه لونين، يعني خلطت لونين، اللون الأصفر أوكر واللون الأصفر الحامضي. شوفوا المساحة اللي غيشد اللون الأصفر في اللوحة، باعتبار الفوق لون السماء والتحت لون الماء. المهم هاد العملية اللي درت ديال اللون الأصفر باش ندير اللون البرتقالي من الفوق واللون البرتقالي من التحت، وبهاد العملية كنبين لون السماء الفوق والانعكاس ديالو لتحت بتدرج لوني فيه البرتقالي والأصفر. غادي نضيف غير اللون الأسود والبنفسجي والأزرق لتحت باش يبين تكملة ديال المنظر الطبيعي. ولاحظوا درجة اللون الأصفر، ولاحظوا درجة اللون البرتقالي، ولاحظوا طريقة الإدماج هنا في هذا اللون. في الأول درت طبقة ديال الأكريليك، يعني باقا ما نشفاتش، وحاولت ندير اللون الأصفر والبرتقالي بسرعة، لأن الصباغة مني ما كتنشفش الأكريليك كتساعدني دائما في الإدماج كما قلت. درت القرص وشتو عملية القرص بأي طريقة ممكن ندير هذا القرص ديال الشمس اللي غادي يبان وسط السماء. ولاحظوا المركز ديال اللون الأبيض ديال القرص ديال الشمس فين درته. تلوين بفرشاة المروحة الصغيرة، ونحاول نضبط التلوين ديالي، نحاول دائما نفيني العمل بدقة. لتحت غندير لون أبيض وأحمر يعني وردي مع خليط من الأصفر خفيف. الأصفر غتكون بحال سحب تحت الشمس. أولا كنغطي العيب اللي درت، ثانيا كنحاول ندير السحب ديالي بكل واقعية واحترافية. نحاول ندير بعض الحشائش والأشجار اللي غتكون هنا في مستوى خط الأفق. هنا غيكون هو خط الأفق تحت الشمس مباشرة. باش ننطلق في التفاصيل الأخرى، دمجت اللون الأسود والأصفر باش نرسم الأشجار ديال الصنوبر اللي غتكون على مطلع خط الأفق. الآن اللون البني، الأحمر والأسود. ولاحظوا هاد العملية ديال توزيع ألوان الظل في هاد المساحة بالضبط، لأن هنا غتكون بعض التلال والحشائش والأشجار مالئة هاد المنظر ومزينه. أولا كنبدا باللون المتوسط، لون العمق أو لون الظل المتوسط اللي هو بني، ودمجت فيه لونين، الأحمر والأسود. ولاحظوا العملية دائما ديال توزيع اللون. غنحاول ندير تلال هنا، تلال بطبيعة الحال اللي غتكون معشوشبة، والعشب غادي ينعكس عليه اللون الدافئ في هذا المنظر. ما غاديش يكون أخضر، ولكن غيكون بني وبرتقالي وأحمر، وفيه حتى الأسود، لأن الألوان دافئة، وكتعرفوا الألوان الدافئة دائما مني كتعكس على الأشكال كتعطيها اللون البني أو الأسود. وغتلاحظوا الآن تدرج اللون البني. غنحاول ندير عمق لتحت في هاد التلال وهاد الحشائش، فيه الأسود بقوة. الفوق غيكون لون أحمر وأسود، ومن بعد غادي نوزع البرتقالي والأصفر. غير تبعوا معايا المراحل باش تفهموا أو تستوعبوا هاد التقنيات اللي غادي نرسم بها هاد المنظر بسلاسة وبساطة وفي وقت وجيز. نحاول دائما ندير لون الظل غامق لتحت وندرجه إلى البني باش نستقبل الألوان ديال الإضاءة في الأخير اللي غتختم ليا الجمال ديال هذا المنظر. ولاحظوا هنا العملية ديال التخطيط راه ما كيناش تماما، غير الألوان اللي خدامة والفرشاة كتحقق لي الآن الأبعاد. ولاحظوا كيفاش كنوضع الأبعاد بالألوان بدون ما نتكلف، كل شيء تقريبا أفقي. هنا الأبعاد أفقية بالنسبة لهذا التلال، أفقية مائلة شيئا ما على جهة اليمين باش نحقق بعض البعد اللي غيديني الخط الأفق، وتبان زاوية الرؤية كأنها بعيدة، يبان قرص الشمس موازي للانعكاس اللي غادي نحققه هنا في ألوان الماء. ولاحظوا عملية توزيع الأشجار. الآن ندير اللون الأسود والأصفر والبني
وعلى مطلع دائما خط الأفق، لأن زاوية الرؤية هنا هي القرص ديال الشمس، لأنها زاوية الجذب في هذا المنظر. نحاول نوزع أشجار على مطلع خط الأفق كيف ما قلت، ودائما تشوفوا الشكل وشوفوا الحجم ديال الأشجار بالمقارنة مع الأحجام الأخرى. هنا نحاول نراعي للأبعاد، وفي نفس الوقت راني كنلون وكنحقق في الألوان اللي غادا تكون مزينة هذا المنظر. وهي موضوع المنظر ندير جذوع باللون الأسود والأحمر يعني البني. دائما هنا راه كيبان العنوان ديال اللون كله واضح، هو اللون البني مع البرتقالي والأصفر، ألوان دافئة بطبيعة الحال كتحقق لي لون الغروب امتياز. تخطيط هنا ديال الكوخ أو الأكواخ اللي غتكون حتى هي على مطلع خط الأفق، وكل عنصر كان على خط الأفق إلا وكيبان بلون غامق، اللون الأسود أو البني، دائما باعتبار أن الألوان دافئة. نخطط الأسقف والنوافذ باش نحاول نراعي فيهم للتلوين القادم في هذه المرحلة بفرشاة لسان الطير. نحاول دائما ندير تفاصيل دقيقة وبسهولة، لأن هذا المنظر بقدر ما هو جميل ورائع سهل وسريع. لاحظتوا معايا بأنني وزعت اللون الأصفر على مطلع خط الأفق في الانطلاقة ديال التلال، أو في بداية يعني مطلع هذا التلال، باش نبين الإضاءة تما ونتم جايب التدرج اللوني. لاحظوا التوزيع ديال اللون ديال الأكواخ باللون الأسود والأحمر والبنفسجي بطبيعة الحال، ولكن هنا قويت أو كثرت اللون الأسود، لأن هذه المساحة خاصها تكون مظلمة بشكل كبير، لأنها معرضة لألوان الغروب، لذلك خاصها تكون غامقة بشكل كبير باش توضح لنا الشكل ديال العنصر اللي هو الأكواخ. نحاول نلون بفرشاة الأنجولو بتأودة وبانضباط باش نخلي المساحات ديال النوافذ وديال الإضاءة في هذه الزاوية. ودائما في التلوين كنحاول نراعي المساحات اللي غادي نخلي فيها الإضاءة بطبيعة الحال، وماشي دائما، لأن أحيانا ما كيقتضيش مني نخلي هاد المساحات ديال النوافذ كنلونها، أحيانا ماشي دائما. في هذا المنظر أنا باغي نحافظ على اللون الأصفر اللي في الخلفية ديال هذا المنظر، لأنه لون أصفر رائع، وحتى غنحافظ على درجة اللون ديالو. فيه لونين، اللون الأصفر أوكر واللون الحامضي، لذلك حافظت عليه في النوافذ وخليته باش نخدم عليه من الفوق. الآن غادي ندير جذع شجرة حتى هو غيلعب في تزيين هذا المنظر وملء العناصر ديال هذا المنظر. لون أسود هنا دمجت معاه اللون الأحمر شيئا ما، لأن كيف ما قلنا بأن اللون الأسود نستعمله، ولكن دائما نعطيه إضافات ديال ألوان أخرى، ما نستعملوش لوحده. وإن كان جائز في هذه الألوان ديال الغروب الدافئة أنني نستعمل اللون الأسود لوحده، ولكن دائما باش نعطيه يعني صبغة الواقعية وصبغة القانون اللوني في المنظر، خاصني ضروري نضيف ليه لون اللي غادي يزينه وغيكون مدموج مع الألوان الأخرى. كالأحمر هنا كيف ما كتشوفوا الأسود مدموج مع الأحمر، أعطى انسجام قوي مع الألوان الأخرى. ندير جذوع رقيقة بفرشاة لسان الطير، ما نكترش من الجذوع، لأنني غندير هنا بعض الأوراق بضربات فرشاة الأنجولو باللون الأسود والأحمر مرة أخرى. ولاحظوا هنا درجة اللون الأسود والأحمر قوية، تكاد تقترب من اللون الأسود، لأنني درتها كلون ظل. من بعد غندير لون الإضاءة اللي غتكون باللون الأحمر والبني، وغادي تلاحظوا اللون كيفاش غيبان بعد إضاءته. لاحظوا توزيع الأوراق بفرشاة الأنجولو بضربات خفيفة ورائعة. نحاول دائما
نباعد ما بين الاوراق وندير كتله ديال الاوراق في كل يعني مجموعه ديال الجذوع باش نرتب الشجره ديالي وتبان في المطلع ديال خط الافق مالئه المنظر اولا ومزينه. الان غندير بعض الاحجار والصخور اللي غادا تخلي ليا هاد المساحه كلها ديال هاد التلال باللون الاسود مره اخرى والاحمر. ودائما الاسود هنا راه قوي، الاسود يعني ياخذ الالوان ويجذبها اليه، بالتالي لون قوي وخاصني نستعمله دائما بالقانون ديالو، ندمجه مع الالوان الاخرى لكي لا يظهر يعني اختلاف في المنظر، لان اللي كيمنع استعمال اللون الاسود كيخاف من هذه المساله ديال ان اللون كيكون محايد في المنظر الطبيعي. لذلك باش نخرجوا من هذا المشكل ديال اللون الاسود ندمجوه مع الوان اخرى باش نحققوا به الاندماج مع المناظر الطبيعيه واظهار قوه الوان الظل، لانه كيلعب دور كبير في اظهار قوه لون الظل في جميع المناظر. نحاول ناكد اللون الاسود والاحمر لتحت باش نبين حشائش، في نفس الوقت كيف ما شفتوا راه كندير ضربات ديال حشائش وسنابل خارجه على الجوانب ديال هذا المنظر. ولاحظوا معايا الان الابعاد ديال المنظر بدات كتظهر بشكل رائع وسلس. نمشي مع الصخور والاحجار في جوانب هذا التلال. لاحظوا دائما بفرشاه لسان الطير، لاحظوا فرشاه لسان الطير كيفاش كتحقق ليا رسم هاد الصخور على جوانب هاد التلال. ثم نوزع اللون البني على الاكواخ في المساحات اللي فيهم الاضاءه، الاكواخ مضيئه على الجوانب وفيها نوافذ خارج منها الاضاءه، لذلك غندير اولا اللون الاول ديال الاضاءه اللي هو بني، من بعد غندير الاحمر والبرتقالي باش نبين المساحه اللي فيها اللون الاصفر. غنبدا الان في المساحه ديال الماء نبين الانعكاسات الضوئيه. اولا غندير لون برتقالي قوي اقوى من الالوان الاولى، ولاحظوا بانني راني ضفت عليه اللون الاحمر باش يبان قوي، وندير فيه واحد الحركه ديال المياه شكل زيكزاك بخطوط افقيه ملتويه. لاحظوا ضربات باش نبين دائما حركه مائيه غتبين لي الانعكاس الضوئي وفي نفس الوقت الحركه ديال الماء. غندير اللون الاصفر مباشره محاذي لقرص الشمس باش ندير الانعكاس الضوئي ديال الشمس من بعد. وضروري اللون الابيض والانعكاس ديالو كيبان في الاصفر وبطريقه ديال تدرج لوني رائع. غادي تشوفوا من بعد كيفاش غتكون العمليه. ندير اولا اللون الاصفر ثم من بعد اللون الابيض. الان بفرشه المروحه غنوزع اللون الاصفر والابيض على مطلع هاد التلال باش نبين اضاءه على هاد الحقول وهاد السنابل اللي كاينه في هذا المنظر. نبدا نخرج الان الاضاءه على جوانب الاشجار، ثم اللون البرتقالي كتدرج مع اللون الاصفر دائما بفرشاه المروحه. ولاحظوا ضربات الفرشاه، كنحاول نضرب ونحاول نحتاط في الضربات باش نبين الموتيف ديال هاد السنابل اللي غتكون. وهذا اللون ما هو الا فراش للحركات اللي غندير ديال السنابل، لان اللون الطاغي في هذه المساحه خاصني ندير لون برتقالي بضربات ديال الفرشاه يبين لي الحشائش ويبين لي بعض السنابل مالئه هذه المساحه. وكتجي الحركه الاخيره اللي غنديرها بفرشاه لسان الطير باش نبين السنابل كانها خارجه. لاحظوا العمليه الان ديال ضربات فرشاه المروحه باللون الاحمر. غنحاول نبين يعني جذوع سنابل في المقدمه ديال هاد التلال، لاحظوا باش تبان، لان غيجي اللون الاخر اللي هو لون الاضاءه الاصفر غيبين لي التكمله ديال هاد الضربات. وفي هاد العمليه نحافظ دائما على اللون العمق اللي كاين لتحت اللي هو اسود وبني او اسود واحمر، لانه هو الاصل غيعطيني العمق في هاد المساحه. نعاود نكرر الضربات باللون البرتقالي والاحمر في نفس المساحات باش ندير واحد تعدد لوني هنا فيه البرتقالي والبني والاصفر. ومن بعد غنبني الحشائش او السنابل باللون ديال الاضاءه.
نكمل على الصخور اللي بديت في الاول بها بفرشاة لسان الطير، وهي كيف ما كتشوفوا على جوانب هذا المنظر، الجوانب اللي غتكون مالئه هذه المساحات. اعتذر على هذه اللقطه ديال رسم الانعكاس الضوئي ديال الصخور وديال المنظر في المياه. درت انعكاس الشجره، انعكاس الصخور، درتها في المياه بنفس الطريقه. غنحاول ندير غير المساحه ديال الصخور في المياه بطريقه زيكزاك. اعتذر. غنمشي الان لاسقف هاد الاكواخ باش ندير لون ديال الاضاءه باللون البنفسجي والرمادي والاصفر. رمادي خليط من الابيض والاسود، ضفت عليه البنفسجي والاصفر، عطاني هذا اللون. غنديرو في الاسقف ديال هاد المنازل. ولاحظوا هذا اللون كينسجم انسجام كبير مع الوان الغروب، باعتبار ان التحت ديال هاد البحيره باللون البنفسجي والازرق والاسود. ولاحظوا الانسجام ما بين لون سقف هاد الاكواخ والمياه لتحت. غنزيد اللون الاصفر والابيض باش نعطي اضاءه من الفوق بلسعات ضوئيه خفيفه. ولاحظوا عمليه راه سهله. درت اللون الاول، درت فيه ضربات وخليت الفارق ما بين كل ضربه باش تبان كانها قرميد من فوق السقف ديال المنازل. نعطي اضاءه لجذوع الشجره لمالئه هذا المنظر باللون البنفسجي والرمادي مع اضافه للاصفر. ولاحظوا كيفاش اللون الاصفر والرمادي والبنفسجي كينسجموا انسجام قوي مع الالوان ديال الغروب الدافئه، وكيبينوا كأن الانعكاس خارج بواقعيه مع يعني انسجام اللون ديال الاضاءه مع لون الغروب. الان غادي نحاول نعطي اضاءه للصخور اللي في الجوانب ديال هذا المنظر الطبيعي بفرشاة الانجولو مره اخرى. اللون فيه الرمادي والبنفسجي والاصفر، نفس اللون اللي درت في القرميد ديال هاد الاكواخ. نحاول دائما نعطي الاضاءه من الفوق فقط بخطوط. ولاحظوا راه العمليه سهله جدا. ندير خطوط من الفوق لانني هنا بديت باخر درجه ديال الاضاءه، من بعد غندير الانعكاس الضوئي في مساحه الظل الاخيره، غتنسجم انسجام كبير. قبل ذلك نحاول نعطي هذه الاضاءه لهاد الصخور باش نبين المساحه ديال الصخور في هذا المنظر وكيفاش مزينه ليا الصخور. وهاد العمليات كلها سهله. الان جاء دور الاضاءه اللي في الظل باللون الاسود والبنفسجي والاحمر. ولاحظوا كيفاش كندير بالفرشاة ديال الانجولو ضربات خفيفه فقط غتعطيني الانعكاس ديال الظل. ولاحظوا هاد الضربات بالفرشاة كيفاش انسجمت مع الاضاءه اللي درت الاولى ديال الخطوط. وبالنسبه للاحباب اللي وصلوا معايا حتى لهاد المرحله من الفيديو، ما تنساوش اللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك في القناه والضغط على زر لايك للاستمرار في هذه القناه وليصلكم احبابي كل جديد. وهذا طلب مني فضلا وليس امرا. نحاول نعطي اضاءه او ظل باللون الاسود والبنفسجي والاحمر لبعض العناصر كهاد الشجره وبعض الصخور والانعكاسات الضوئيه. نضيف كذلك انعكاس ضوئي مع انعكاس الظل غيبين لي لتحت كانه انعكاس واقعي. يلزمني غير بعض الضربات غتشوفوها في الاخير، غتكون تتويج لهذا العمل الرائع السريع الخفيف السهل. نعطي اضاءات بالجوانب ديال الاكواخ للحشائش والمروج باللون الاصفر والبني. ولاحظوا عمليه توزيع ديال الفرشاة لهذه المساحات ديال الاضاءه بضربات خفيفه. ندير خطوط باش نبين بعض اللبنات والاحجار على الجوانب. ولاحظوا ضربات الفرشاة السريعه السهله البسيطه. ثم نجيب فرشاة لسان الطير باش ندير السنابل اللي كنت قلت لكم. لاحظوا الان غتبدا تبان هاد المساحات ديال الحشائش والابعاد ديالها في هاد الضربات، لان هاد الضربات بمثابه الضوء غيبين لي السنابل وسط هاد التلال وهاد الحقول المعشوشبه في وقت الغروب
هنا غرضنا هو نبينوا الانعكاس 100% والإضاءة ديال هذا المنظر الطبيعي اللي غيعكس لنا ألوان الغروب الدافئة بامتياز. فرشاة لسان الطير غنحاول ندير فيها الانعكاس لتحت كذلك باللون برتقالي وأصفر، ضربات خفيفة فقط وما كتيراش، لأنني إلا كدست الألوان هنا وكثرت من الألوان ما غاديش يبان لي الانعكاس صافي، لأن المياه صافية فيها ألوان خفيفة فقط. لاحظوا معايا، نحاول ندخل البرتقالي في المساحات اللي درتها ظل، والأصفر كذلك في المساحات اللي درتها ضوء. نستمر دائما في رسم السنابل بضربات فرشاة لسان الطير باش نختم المساحات اللي فيهم الإضاءة في هذا المنظر الطبيعي. ولاحظوا ضربات خفيفة ما كنكترهاش باش تبين لي المساحات اللي فيهم الضوء ويبان العمق ديال اللون. الآن خطوط الانعكاس، اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض مع الأصفر، هذا اللون اللي غندير بهذا السكين. لاحظوا كيفاش غينسجم بدوره مع الألوان الأخرى، لأنه خالط من الأبيض والأزرق والبنفسجي والأصفر، غيحقق لي واحد الدرجة ديال الانعكاس رائعة. مرة أخرى بالسكين غندير الانعكاس ديال قرص الشمس على المياه باللون الأبيض. ولاحظوا عملية وضع لون الانعكاس بالسكين بروعة. نحاول برأس السكين نوضع واحد الخط عمودي في حركة زيكزاك باش يعطيني يعني حركة المياه وانعكاس قرص الشمس على المياه. الخطوط هنا كتزين لي هاد المساحة وكتبين لي الانعكاس الواقعي الرائع. لاحظوا هنا العملية بضربة عمودية، كنحط اللون الأبيض وندمجه بالأصبع كيعطيني انعكاس ديال الشمس رائع وجميل وجذاب. نستمر في وضع الخطوط ونحاول هاد الخطوط دائما نديرها قانونية أفقية متوازية، ما نخرجش على نطاق يعني التوازي في هذه المسألة. ندير بعض الانعكاسات الضوئية في النوافذ ديال الأكواخ باللون الأبيض باش يشعل المنظر، لأن اللون الأبيض كيوافق ألوان الغروب بشكل كبير هو اللون الأسود. لذلك لاحظتوا مني ضفت هذه الإضافات الأخيرة للانعكاسات الضوئية بالخطوط واللون الأبيض، لاحظوا كيفاش المنظر تغير تقريبا 50%، لأن الألوان لها دور مؤثر جدا في تغيير مسار كل منظر طبيعي. كل ما ضفنا لون مناسب للمنظر الطبيعي كل ما كان المنظر الطبيعي أقوى وأجمل وأروع وواقعي. نحاول نضيف اللون الأبيض واللون الأسود والبني في المساحات، نضيف بعض الإضافات كبعض الخيوط هنا، بعض الإضاءات اللي خارجة من الجوانب ديال الأكواخ وتفاصيل اللي غتنهي لي هذا المنظر الطبيعي بكل واقعية. لاحظوا فرشاة لسان الطير، الخطوط اللي كنديرها إضاءة في المساحات ديال الظل بالبنفسجي والأصفر والأحمر غتكون هي آخر مرحلة في هذا المنظر الطبيعي ليكتمل هذا الشكل الرائع. كنتمنى من الله تكونوا يعني استفدتوا من هذه التقنيات وجاكم الشرح سهل وبسيط وعجبكم في نفس الوقت المنظر الطبيعي. ما تنسوش دائما أحبابي اشتراك في القناة للذين لم يشتركوا بعد ويستفيدون من هذه الحلقات، والضغط على زر لايك. وكنشكر جميع الأحباب المتواصلين الداعمين للقناة من بعيد أو من قريب على وفائهم وتواصلهم. نلقاكم إن شاء الله في حلقة قادمة ودرس جديد. إلى ذلكم الحين استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.